يا ريال. والله. انت صح يا صديقي. هاي شو يعطونا زين؟ لحظة، هاي شو يعطينا؟ يعطينا شيء؟ هاي اللي شوف حط عليه هايدرزين reconnect يعطون رايزن. ما يعطينا شيء، شوف ما يسوي له convert. ما يسوي له convert. هايدرزين شيء اسمه. في هيك البي هني، لحظة resin ما عندنا عشان نسوي، نبغى large table ثاني. ما عندنا resin. رحت في ال store توهقت تدري. شوي حفر. لا. vehicle بيركب هني شو؟ لا ما يركب هني، لازم large platform. نصري. خله هني، نبى resin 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 نحصله فوق اي مكان. تعال شي ولا شي، انا بصير هالصوب اصلا. ادور على يلا ربعه. بنجيب لنا resin اذا حصلنا. okay. ال resin هذا الاصفر ذا؟ اخ ما توصل، لحظة. ايه لقيته والله. لقيته؟ الله عليك. الله عليك، ما بنحسك عليه، خلينا ناخذ organic قد ما اقدر. من شو قاعد يجمع عندي؟ ما قاعد يجمع organic، قاعد احفر الارض. ما في organic هني شو؟ لازم في الحشيش احسن. في resin غير؟ ايه. لا خميت كله يا ريال. كم واحد عندك؟ اثنين؟ ثلاث. وهناك شو في؟ هناك في resin صح؟ ها كهف ثاني بعد. ولا لا، اللي انت خميته. هي هذا resin من بعيد شوف. في tether عندك. شوف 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 هنا. بس الجثة هاي خدمتنا يعني مسكين. جاب لنا battery. إذا في copper لحظة بصير أسوي شو اسمه. لحظة نحن عندنا copper صح؟ إيه. بصير أسوي سولر. تعال. ما كفى ال resin مالي. عندي 4 بس كان شوي ناقصني عشان أكمل خامس، بس براية. لا؟ براية والله. تعال بسحب على وجهها. والله هني عندنا كان resin بعد. انزين اذا عندنا copper خلنا نشيل ال copper لحظة دقيقة. شو بسوي في ال copper؟ انزين بشيل ال copper هني. انزين بسوي في ال copper شو؟ filters. لا مو فلتر، كترة فلتر على طول يموت تعرف. small solar. لحظة كان عندي medium انا سولار اصلا. الحين سويت research ولا؟ شو؟ تشوف شكله دليل؟ وين؟ ما اشوف شيء والله. انا الحين ترى شو جالس اسوي؟ دقيقة دقيقة خليني اطالعك شو تسوي انت. ايه وين؟ لول شو قاعد تسوي؟ noob. شوف شكلها. تبا لك. يدي. انا اراويك شو اسوي في هذا. ولا ولعته ما تولع. لول كفو كفو. انزين لحظة لحظة خلنا ندور. انا ما بقول لك شيء، انت حيوان. انت حيوان. زين fuel condenser شو كان يسوي؟ شو اسمه؟ fuel condenser. فيول هذا مال البترول حق هاي اللي تسافر عشان تروح كوكب ثاني اظني. اي لحظة انا الحين جالس ادور اللي هو السولر. وين ال research مال السولر يا حبيبي؟ وين research ال solar وينه؟ كان المفروض هني. هني انا سويت السولر. حيده هني كان. هي هذا medium solar. okay، سوي له research. إيه. ابى اشوف الحين ال medium solar شو يباله. الحين كيف اعرف شو يباله؟ نسيت يا اخي. يباله copper، 2 copper. ايوه، نسوي medium solar حق ال base. من تطلع الشمس يمكن يعبي لنا battery. حلو. ايه print. نصور solar. solar. سلام. شوفوا يا طبع سكسي يا ريال. هاي sexy lady like to go. احم زين. لا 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 لا، الوضع طر يا نصري. يا ابن الكبر والله بنرتاح. تعرف يا اخي power مصيبه، والله انا ال power مصيبه. تعرف صح، نحن كنا ب resin حق هذا table صح؟ شو هذا اللي مسوي large table؟ هي حق طاولة. ايه حق شو اسمه؟ اللي عندي وين تبغى عطه. شو؟ عقف هذا هني يا اخي، يبغانا نسوي store زيادة حق هذا على اساس تعرف شلون نعق عليه السامان سيده يطلع فيه شو؟ يصنعه direct. تعرف؟ انا حطيت عبيت الحين قبلك. اوب ال medium solar الحين يطلع الشمس يستوي عندنا power، بنعبي ال battery العود. عقه هني داخل يا لا. عقه داخل. هي شو؟ شو نسوي يعني؟ نسوي حفره وعقه. system جديد. medium solar اظن يتعلق هني صح على هذا؟ ولا ما يتعلق؟ جرب. ما ادري بتشوف. خله يستوي الحين هذا. خلنا نشيل هذا شغال والله، اشتغل على طول. ها ايه ما يلزق هني. لا ابو اثنين، ابو اثنين. زين ترى بشيل هذا بعقه هني. شوف الحين بيعبي ال battery مالنا ولا بيستهلك الكهرباء كامل؟ زين تعرف شو بسوي؟ خل بتينا الطاولة جديدة الحين صح؟ هاي الطاولة مال شو؟ وين احطيها هاي؟ يا اخي لازم انت عارف كيف يدفنون الارض يا اخي، بتلعوز شي. والله يا اخي مقلت يا اخي. It's not right تعرف؟ لان الحين انا بجيب هذا بعقه هني بفتشه. Okay شو بصير بسوي الحين؟ يا حبيبي شو يباله؟ Compound. يباله بس compound؟ عشان يسوي سيارة بس compound. شيء compound. Something easy يعني. Compound؟ شيء صعب. ايه شوف ال battery كيف يعبي؟ يعبي okay ولا كترة؟ ما عندنا compound نصر. تخيل؟ شو ال compound هذا؟ Compound الرصاصي. انزين لحظة الحين كنا نبي نسوي شيء ثاني، كيف يعبي ال battery؟ ياس يفول والله وشغال كل شيء. ايه من هالسولار. يعني ما اسوي سولار ثاني؟ لا هذا battery خلاص. Sure يعني؟ خلها عقها في ال store. يعني. لانه قاعد يعبي ال battery عرفت؟ و research شغال ترى، هذا ال research هذا وايد 8000 كان فيه ترى. عبى البتاري الصغار بعد. عند بت... هذا شو خليل؟ شو؟ وين؟ هذا power generator. Sorry عقيت على الارض ما شليته شي، سحبت على امتي عرفت؟ والله قاعد يعبي ال battery. ها يعبي ال battery. Compound هذا نفس اللي تسوي فيه. عندي compound في الشنطة لحظة. هني ما عندنا بال store. كيف تسوي الحين؟ زين الحين انا سويته، ابى اعطيه امر انه okay اطبع. كيف؟ Okay ابى اعطيه امر انه اطبع. كيف؟ انزين تعال تعال وقف هني، عندي دق E print. ما يطلع عندي يا ريت. طالع لي هذا. ادق دق. عاصفة جايتنا، بندخل داخل. هلا بالموتر هلا. هذا شوف حتى هذا 3D. تعال تعال، عاصفة عاصفة. ادخل، خل العاصفة تروح. تخيل الموتر يطير الحين. بس والله سولر بعدها يا سي عبي، بخاطري اعرف كيف. وين الشمس؟ انت قول لي وين الشمس اللي قاعد يعبي منها الحين؟ ما ادري بس. موتر لا تطير لو سمحت، لا تطير. ازين نصر نبى موتر ثاني. تو عاد. نبى large vehicle. حقي وحقك الحين. صوته هذا وايد عالي، ما سمع. ايه انا اخاف صوت كل شيء. لازم على طول. الحين ما بعد يسوي power، خاطر يعرف وين يحصل. لحظة بخفة، لحظة ما اسمع ولا شيء. الو. هلا. حي الحياة يا ريال. يا حبيبي طلعت وقت غلط شكله. نصور اشوفك جالس. طلعت فوق. قلبنا قوي، خلينا نطلع في العاصفة. ما ترد ما يهزك ريح. عقب امشي تقول عيوز. لحظة الحين تعرف شو بسوي؟ اسمه مش اسمه ال generator، لا. ابى مش اسمه ال battery، medium battery شي يبغى 6000 بت. تعرف شو يبغالنا الحين بما ان عندنا وايد power؟ ها؟ ما ابى اسوي small battery، medium battery، ابى اسوي research center ثاني. حلو. السيارة هاي ترى لازم يبغى لنا power source عليها صح؟ Probably. وبغيروها حتى السيارة مالتهم. لحظة، ما وين الكرسي؟ كرسي وين؟ إيه. هالكرسي سارقنا من واحد كان ميت بعد. كل شيء مسروق من الناس موته. زين شو ناقصنا السيارة الحين؟ مال battery اظني. كيف؟ تركب سوق تروم؟ ما اروم لا. Examine. يبغانا مال ال battery؟ يبغالها battery. زين battery صغير عندي، لحظة. سولار. لا عندي حط battery. سولار ما يبغى لها. لا عندي battery صغير. سولار أظن. عندي battery صغير. زين. حلو. Okay. نشوف. وبحط له سولار صغير بعد على اساس يعبي يوم نطلع المشاوير. ايه. الحين شغالة تشوف هنا. تروم تركب؟ ما روم اركب يا اخي. والكرسي شي معواي ولا تروالي يعني؟ انا اظن الكرسي هذا مضروب من الحادث، طالع مكسر. لحظة خلينا نسوي كرسي. شو يبغى الكرسي؟ Compound. يا اخي هذا ال compound. اظني يبغانا نسوي له مال بترول. لا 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 لا. لا لا، شوف. يبغى له كرسي عدل اظني. بس لحظة خليني اسوي، تعرف شو؟ دام ان عندنا بسوي large platform. لحظة في large platform B. خلينا نفتح platform ثاني يشيل شغلتين يا اخي، كل شيء بسوي platform شو؟ زين. لحظة خلينا نشوف هذا large platform C شكله راهي. خلينا نشوف هذا بسوي له research. كم يبغى له؟ 2000. وايد 2000، ما بخسر 2000، اخسر 2000؟ خلنا نخسر 2000 ما عليه. زين خلينا نسوي له examine large platform C. يبغى له الومنيوم الخايس. ما عندنا؟ ترى كان عندنا حبتين. ايه. شوف هذا خلص الحين. ها؟ شو؟ هي الشمس الليل الحين. سكر ال battery هي جالسين وايد زين. شوي شوي ينقص. بس يوم فيه هو بعد ال wind شوي يعوض ترى. زين ما عندنا الومنيوم، بسوي large platform عادي. Okay عن الفلسفه الزايده. بني عادي يعني شيء. بس يبغالنا research center ثاني عشان نحصل points اسرع صح؟ انزين شو كنت انا بسوي research خبرني. يا اخي تعال في شيء اسمه انا سويته. ما طلع يسوي عندي. لحظه. كرسي. لا خليك من الكرسي، كرسي الحين بنسوي يبغالنا compound بس. بس في شيء هني. شوف اسمه مش smelter، لا خلينا نسوي large platform اول شيء. زين. بس شي بعقب large platform. بخبرك انا الحين شو كنت بسوي، اللي هو driller. ال driller بس راس يركب على الموتر. لا driller مرة يحفر. drill head، شيء drill head. وفي شيء عندك اسمه خلص ال research ها خليل. ها شيء open seat 3 seats، open 3 seats مكتوب. خلينا نسوي له research. حط. هي حط. research غيره. هي حط research ثاني، دخيلك جزاك الله خير. انزين شوف، انا بقول لك في splitter ما اعرف شو يسوي. في power cells يا اخي وين صار؟ انا متاكد شفت شيء اسمه driller. ها mineral extractor، هذا هو. ها شو يسوي؟ خاطري اعرف. هذا هل يطلع لنا نحن شيء من تحت الارض ولا لا؟ زين خلينا نحط شيء جديد ترى. شو؟ في شغلات جديدة في اللعبة ما ندري بها نحن، شو ترى؟ شو تقول؟ اللعبة تطورت يا ريال. وايد. وايد تطورت نحن. شوف خلنا اراويك. في مش هني بعد؟ استوى الكرسي ولا ما استوى؟ لا ما يبنى ال compound يا ريال. زين لحظة. انا حيد شيء. هذا mineral extractor يباله compound، فالحين في كل الاحوال يبالنا compound. تعال بندور compound. شو رايك نصير نكمل دربنا هالصوب؟ يلا. ترى شي ولا شي نبغى compound الحين ضروري. الموتر هذا يوم توديه ال base عندك ها يتشرج وبال battery كان. هي يتشرج ترى، كل شيء توديه ال base بيتشرج ترى. شو انه ما مش ياس يتشرج. والله بنشوف شو سالفته الحين. شو السالفة؟ ليش قلت؟ اقول لك فاصل. فاصل هذا. يمكن شليناه بالغلط misclick ونحن. جيس. هذا واحد عندي. ركبه زين ركبه. انا بركب الثاني. بس تيجي. اشكرك صراحة. هذا بعد شوف خلينا نعدله. ها فصل شكله مع العاصفة عرفت؟ نبى compound وهالصوب انا اتوقع وجوده نحصل ماتشايت وربعه. ولا تبغى نكمل مغامرة تحت الارض؟ انا بس يا بستكشف، يمكن احصل مركبة فيها وياك سامان. اوه تحت الارض. تعال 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 تعال، كهف جديد تعال. هالجثث منهم فايدة، اعطونا سامان وايد. ما عندي تتارس خلص. بس بندخل. ما شيء ما بنحصل يعني. بس هذا الاخضر هذا الكبر بيعطينا. ايه نبغاه، بس الحين بسوي درب حق الردة لان عشان الاكسجين ما يخلص علينا. عرفت؟ على اساس يوم تبى ترد ما تتوهق ساعتين. ماتشات وايد nice، بس خليني اذبح هذا اللي يطلع لنا غازات. طلع غازات ها حاسب. okay don't dive. اوه في وايد ماتشات كبر هني. nice. في اكسجين. دور في السك في اكسجين، شوف شلك. اقول لك اذا تحفر تحت ترى تحصل بعد دايما. بس تعرف شو يبالنا؟ compound. حتى التترز يباله compound، ترى compound اكثر شيء اساسي في اللعبة، بس يوم تبدا تدور وايد على شيء واحد يستوي عوار راس. عرفت؟ نحن ايه نحط compound، compound في العادة هنا في الاماكن نحصله في السقف. خلنا نعبي اكسجين ونصير الصوب الثاني. زين حاطين المكان. يبغانا نسوي سلندرات اكسجين تعرف؟ ايه بس ما تشيت ما بينفع، نبغى compound، compound ضروري ال compound. ما نبغى هذا، نبغى compound. اقول لك هالمكان rich ترى. هذا compound حصلته، تشوفه؟ هذا ال compound. عرفت الحين؟ المشكلة ما اعرف كيف الف الشاشة يا ريال تدري؟ right click. ايه. زين شو رايك؟ انا جالس اسير اخذ لفه ومدري شو عسبتها صح. قول والله. والله. في اكسجين في السقف، خلنا نستغل عيله. شوف هذا ال compound. جيت هذا اكثر شيء اساسي واكثر شيء تم تستهلكه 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 تستهلكه. Compound. هذا هني، هذا هو. حصلت كمية لا باس فيها. انا شوي. ها؟ كلب هاي بيذبحني، خلني اذبحه. وشت وين درب الردة؟ خليل انا جيت مكان. ضيعت. ما جيت مكان، تعال تعال عندي. ما اعرف وين درب الردة. نصر. هلا. ما اعرف وين درب الردة يا ريال. والله انا نفسك بس يا اغامر شوية. ترى بعدين ما بنعرف نرجع لجثثنا نصر. انا بديت اموت. ها؟ هذا درب الردة. Okay. يلا يلا يلا، ما بموت قبل ما نفس اخر مرة. يا الله. حصلته. هو. بعدنا ب compound يا اخي، ما يكفي اللي عندنا. كم compound عندك؟ ولا شيء. قول والله. هذا ما نبغاه صح؟ اسمه امونيوم. ولا؟ ما خلوا لي. يبغى وايد يا اخي نحصل، مش قادرين. تعال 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 يا خليل، حصلت مكان ثاني. حق compound ولا شو؟ حق هذا ال copper الاخضر. لحظة، السالفة شي copper ما نبغى الحين نصور، خلينا نسوي tethers. لحظة، مشكلة tethers بروحه يستعمل compound. زين شوف الحين شو المشكلة؟ ال malachite نحن نحتاجه حق copper صدق، بس الحين اللي صدق نبغاه صدق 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 محتاجين شو؟ Compound عشان نسوي نحن كم سامان، عرفت؟ Okay. اوه بس كيف يعني؟ لا برا تحصله بعد وايد، انا برا اول شيء تحصله، كل شيء تحصله برا داخل بعد. انا هني لفيت يمين خليل. ايه لفيت يمين. تبغى نصير نشيك؟ يلا خلنا نشوف اذا ما حصلنا compound بنشل، بيفيدنا وايد ال copper، ترى ال copper وايد وايد نبغاه. في عاصفة برا فخلنا داخل شوي. هاي اللي ذبحهم نصر عشان ما يتمون يلعوزونك، عرفت؟ وابوك هذا مطرش لي غاز، غاز وراك، غاز وراك، غاز وراك. Be careful. زين شفت هاي ال plants وهاي mostly تحتهم يكون في research، عرفت؟ هيه بس انا جالس اذبحهم الحين. ماشي compound هني، مشكلة ما بسوي tether غير، عرفت؟ لان ال compound بنحتاجه يا اخي. انت الحين ما تحس بال energy، بس عقب شوف ال copper والله نحتاجه، انا ما اقول لك ما نحتاجه، بس شو قصدي؟ ان الحين نحن نحتاج. وين هذا خليل؟ يا سد هذا ذبحته، هذا بعد خلنا نذبحهم كلهم. اح وايد غاز طلعوا، خلنا نشرد. حاسبه في غاز جاي صوبك شوي. اختفى اختفى. Okay nice. بس عسى هاي ما يغدرون فينا، عرفت؟ يغدرون الخياس. هاي تدريبه nice. والله شكله بنشل ال copper، ال copper بعد بنحتاج وايد. الحين اللي عندي بس هذا copper، عرفت؟ انا لقيت عندي انا copper، ترى عندي ثلاثة، مو عندي compound وايد. خله بنصير فوق. لا هذا ال compound انا ما اعرف شكله كيف يعني. راويتك اياه من ساعة فوق في السقف رصاصي. وين في copper غير هني ولا ما في؟ يا اخي خياس هاي كل شوي اقول لك غاز جاينك. ها شرد غاز. نصر نصر غاز، نصر نصر غاز. DC شكله. اظن فصل عندك. ايه يا random DC. Shit انت ياك random DC اظني، صح؟ ولا انا؟ انا كنت عادي. ها انا Random DC again. Welcome to اتصالات. زين انا استذبح هايل ومأذيني، يا ريت بس هذا compound. شوفه شوفه شوفه، هذا هني فوق فوق فوق، شوفه فوق في السقف. شفته ايوه. هذا الحين احنا محتاجين منه. ها basic تحصله فوق الارض، تحصله. شوف حفر حفر، هذا نشف البقع عشانه. نحن هنا نخط عشانه. I think I'm full. لا بعد شو مجال اشيل واحد. هذا compound. ارجع ارجع عبوه هني هني على يمينك، اكسجين على يمينك. تعال شيل الاكسجين. هي وين سير؟ وصلت الخط هذا. Okay خلنا نرجع. يلا عندي 4 5 compound. تعال ما في research هني، خلينا نشوف. هي والله اذا في research يبغانا نشله في دربنا. ايش وياك؟ اسمك طلعت غاز وراك. Research اشياء تحصلها بعد ترى وانت طالع شي في الدرب. ادري بس هني يكون شو اسمه هني كبير يجيك. صرت تدور research انت؟ صغير. ايه خلنا يجيك. اح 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 مت يا ريال والله مت again. بيبش للسما. ما قريب قريب. لا دقيته وانا واقف فوقه. نكبت عمري يا ريال، عرفت؟ انت وين؟ هالصوب. خلني اشيل السامان ونرجع ال base، عرفت؟ اذا عندي سيارة اضطر يا ريال الحين بعدين بنحط storage وهذا، بس هالسيارة صغيرة، بسوي سيارة الأكبر عنها الحين research. Okay؟ Okay. وين دشيت؟ اي كيف؟ سيدة اظني كان. ليش ما اقدر اشوفك على ال map؟ خلني بطلع. Okay okay وصلت وصلت. تبعت البيت. ايه عندك انا. ايوه نكبت عمري يا ريال تمام. انت Yep. انا ليش عندي power ما منه فايدة السؤال. خلني افرم شيء ثاني مكان power. والله بنشوف بعد دربنا اللي حصلنا هذا. شو؟ شو اسمه؟ هذا اللي احنا جايين دوره. Compound؟ Compound. بس شليت كل شيء. يلا نطلع. يلا ما شليت بعد اللي عقيته شيء. بعقل power في ال base ولا اي مكان طاف، عرفت؟ بصير اشوف سيارة تشرج ما تشرج. بصير اسوي research بهيك العود دام انه. خل اشوف شيء حصل research في دربنا ولا ما انحصل. نبى ندور حطام يا اخي، الحطام وايد فنان. ال wreckage ship wreckage وايد زين. ايه. تحصل سامون. ها ليش ما يتشرج الهبل؟ صبر الحين. يبغى سولار روحه يعني. بنسوي سولار صغير الحين. يا حبيبي اركب. هذا بسوي شغله سيده للسملتر. هالكرسي ما مويها فايده، مكسور. عاصفة الحين وقتها. شغلنا السملتر شوية خليل. حطيت السملتر؟ ايه خلاص. كفو. زين الحين خلنا احط انا بعد. يمدحونا نصير نشرد داخل صح؟ مش غلط. يلا ما قاعد يطلع لي يا ريال اني اخش. جلست قبلك انا. شلتك على باب يا خليل. مال ال smelter رسمي مهم. كفو والله ال solar. هال battery هذا الصراحة اسمح لي خدمنا خدمة حصلنا. ايه ترى حتى يوم ما في سولر قاعد كل شيء شغال، عرفت؟ بس الحين صدق لازم نحط مال research spawn على اساس points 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 points. ترى كل شيء والله هو شوف مو بغلط، لكن شوف الحين عقب يوم تجيب ال research هو idle يكون يعني. شوفوا نفس هذا. لا الحين لا ليش مساحة؟ ترى للحين في وايد شغلات ما فتحناها، كلها تفتحها بال research points اللي تسوي في هذا. هذا يا ترى هذا شو يسوي؟ يعطيك research points، عرفت؟ هال research points انا قاعد ادق فين؟ research. حسب من شو انا قاعد اسوي research. في fuel condenser ما اعرف شو سالفة ابوه. Trade platform، medium shredder، trade large shredder. Mineral extractor ابى اسويه الحين. خلنا بس نشيل هذا. زين حطيه على السيارة. الحين مر نركبها بعدها. ليش ما نركب السيارة؟ شو ناقصنا؟ الحين نروح نركب. شوف حطيت ال battery ذا، شوف ال battery اللي ورا. لحظة يمكن في مكان معين اللي بيخلص. لا شوف اللي على اليمين. هي شفته ترى energy هي. يبغى battery. بس وين نشبك يشرج؟ ما ينشبك اظن. شكله بس لازم سولر. ايه ما تنشبك. هذا شو اسمه بس يسوي سولر. بسوي سيارة ثانية، شوف سوي سيارة ثانية نصري حقك. خلني انا بسوي حق اثنين سولر، بسوي حقي وحقك. Okay نبغى اثنين سولر، وشو نبغى بعد؟ Battery صغير، عندنا power cells. Small هذا يبغى compound خليل. Small solar واحد compound. تعال okay انا بحط compound، عندي اثنين. ال vehicle يبغى compound. لا انا ابغى compound غير بعد حق شو اسمه، حق الكرسي.